اذن روسيا هي عاصمة موسكو. لا استاذ غلطت، بالعكس موسكو هي عاصمة روسيا. لا ابني ما غلطت، انا جاي اختبركم اريد اشوفكم منتبهين لو لا. لا، مستمرة الكلاوات ليلا ونهارا بعد قلبي. هسه كافي تشلبت، ايش بيك؟ وصلنا لهذا الناتج، من يعرف بهذا الناتج نضرب لو نقسم؟ نقسم نقسم. استاذ نقسم. احسنت، عافية بالسبع. قوم ابني قوم، كمل الحل على السبورة. وذلك يعني أنها انلاصت ورب الكعبة، وما كنت أظن أنها ستنلاص هكذا. طلاب، انا مدرسة جديدة وياكم واسمي توتة. اهلا وسهلا بيك ستوتة. ستوتة، هذول راح يظلون ينصبون علي، خلي ارجع نفسي رجال احسن شي. لا طلاب، جاي الشاقة وياكم، انا اسمي مضر طه. اهلا وسهلا بيك استاذ مضرطة. السؤال واللي يعرفه انطيه 10 درجات: من هو الحيوان اللي قعدنا من الصبوح؟ استاذ استاذ. اي ابني تفضل. استاذ انت. استاذ ايش قد باقي وقت يخلص الامتحان؟ باقي 10 دقائق واسحب الاوراق. لك راح يدق الجرس هنا بعد لي سؤال خامس محله. باقي 5 دقائق واسحب الاوراق. استاذ بس على كيفك، بعدني سؤال خامس محله. باقي دقيقة واسحب الاوراق. هسه خوفتونا، حتى احنا راح نتخبل، قلوبنا راح توقف من وراء. هذا الشرب وين اضمه؟ احسن شي اخليه بالثلاجة حتى يبرد. لك ها شنو هاي؟ هذا العصير والله طيب، هذا منين جبته؟ وذلك يعني أنها انلاصت ورب الكعبة، وما كنت أظن أنها ستنلاص هكذا. يلا طلاب، توزعت الأسئلة. ملاحظة: الإجابة على جميع الأسئلة، ما عندكم تريك. يلا جاوبوا. اقرا فقر اقرا، بس قاضيها بريج واحلى دبل رمان عليكم وعلى وجوهكم يا فقريات، اقروا. أقول لك يابا، أنا رايح للشغل، بس أريد دعاء من هذا حلقك الحلو. روح ابني، محروس ليل نهار، وإن شاء الله تقعد ببيت بلا إيجار وتاكل ما تدفع ولا دينار. ألف رحمة على والديك على هذا الدعاء. يلا يابا، ثيمان الله. قوم ابني مهيمن، قوم اعرب لي كلمة ليس. استاذ ليس، اللام حرف جر واليس كلمة أمريكية. الله يطيح حظك يا امريكا، الله يطيح حظك يا امريكا، ما تجيني تبدين سوق الكلب من الكلب والغولة سوق الخرب من الخرب. خلي مسكارة ما دام المدرسة بعدها ما جاية. هاي شنو يعني؟ هاي جاي تسوين؟ العفو ست، اسفة والله ما ادري، ما انتبهت. يا ساقطات، يا دايحات، يا مقراطات، امهات السحوره الساقطات المعفنات الوسخات المنافقات القشابات، الله ذب كل سخط الدنيا ذب عليكم. عادي يابا، شنو؟ تعال مهيمن، انت ايش طلعت، ناجح لو راسب؟ لا يابا ناجح، شنو السالفة؟ الف مرة قلت لك. اسمح لي اسمح لي اسمح لي يا عيني، اسمح لي اسمح لي اسمح لي، ولو اخذ من وقتكم شويه. دخيلك يا علي، والله دخيلك يا علي، دخيلك يا ابو الحسنين. رياضة 90، فنية 82، كيمياء 14، عربي 10. بالعباس لو الزمك الا اشمرك من دجله واقول لهم انتحر، وانا على ابوك لابو حتى اللي طلعك. طلاب، من عنده سؤال خليه يسأل. استاذ ممكن اعرف شنو مفرد كلمة زبيب؟ قوم ابني قوم، روح صح لي المدير وتعال. صار استاذ. ها استاذ، خير، ايش بيهم الطلاب؟ استاذ هذا الطالب مو محترم. استاذ والله ما حكيت شي اني. هو شنو استاذ، شو مسواني؟ انت ما عندك دليل؟ ما عندي دليل، ما عندي دليل، لا ولا عندي دليل. اوقف اقول لك. ترى انا بحياتي ما داخل فواتح وكل شي ما اعرف احكي. انت بس امشي وراي وما عليك، انا خلصت عمري بالفواتح، يوميا يموتون من عندنا خمسة. يلا ماشي لعد، فوت قدامي. يا الله يا الله، يلا احكي احكي. رحم الله والدي اللي يقرا سورة العباس. لا يا الكعبة. تعريف الذرة هاي مو مهمة، من اكتشف الذرة هاي هم مو مهمة، لأن كل ما يجن. يلا طلاب عندكم امتحان، جبت لكم بس ثلاث أسئلة كل السهلات. السؤال الأول، ما هو تعريف الذرة؟ لا حرامات ما قريت الذرة. يلا بكت السؤال الثاني عرفه. السؤال الثاني، ما هي خصائص الذرة؟ خرب حظ الفقر، كلها على الذرة. يلا بقى بس السؤال الثالث بلكي تعرفه. السؤال الثالث، من هو مكتشف الذرة؟ يلا جاوبوا. ابني اطلب ثلاث امنيات الك. استاذ الامنية الاولى اتمنى اصير رجل غني. بقت امنية واحدة. في منتصف الجبهة. مرحبا طلاب، طبعا انا مدرس جديد وياكم واسمي ابو ذر. اهلا وسهلا بك استاذ، بس ما عرفنا اسم ابوك. ها ابوي اسمه طه. اهلا وسهلا استاذ ابو ذر طه. قوم ابني روح صح لي المدير وتعال. نعم استاذ. ها استاذ خير، ايش بيهم الطلاب؟ كبيرك الله اذا ما تسوي لي شارع حتى الباس يذبه. وحق علي بن ابي طالب، وحق علي بن ابي طالب حتى الباس يذبه. زين استاذ بس على كيفك، خير شكو صاير؟ استاذ تقبلها قاعد يقول لي ابو ذرطه، تقبلها؟ يلا ما يخالف ما يخالف. شنو السالفة؟ صدق كذي؟ السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.